عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي. اليوم فيديو جديد، ما غاديش تفهموا حتى شي حاجة البنات. انا راني في المغرب ان شاء الله باذن الله، جيت باش نحضر في العرس ديال الاخ ديالي اللي ان شاء الله باذن الله غادي نبارطاجيه معكم. يعني ما غاديش نقدر نصور لكم كل شيء، وانما غادي نبارطاجي معكم يعني لقطات فيه ان شاء الله باذن الله. فاليوم ان شاء الله غادي نهبط معكم المدينة العتيقه، المدينة القديمة ديال فاس، فين خلاقيت وفين تربيت. ان شاء الله باذن الله غادي نهبط وغادي نبارطاجي معكم حوايج زوينين ما شاء الله. المهم غير خليكم معايا، فيديو اليوم غادي يكون زوين ما شاء الله. نتوما ما عليكم الا انكم تشجعوني ب les likes وال partage وتعاليقكم الزوينة اللي دائما كتشجعوني بها. فان شاء الله باذن الله ما غاديش نتعطلوا، وخليكم معايا ان شاء الله غادي نمشيو للمدينة القديمة باذن الله. هانتوما معايا. نتوما البنات هنا وصلنا لهاد البلاصة هادي سميتها باب سيد العواد. عاد غادي ندخلوا يعني للمدينة القديمة هكا، هنايا تاسعه هكا كبيرة، والرصيف كاين داك البليصه اللي هي كتدخلوا للرصيف. من بعد الا قدرت ندخلوا راني غادي ندخل نوريه لكم ما شاء الله. فيه هانتوما البنات شوفوا حلوة ديال الطفولة، هي هذه الحلوة ديال الطفولة ديالنا اللي كنا صغار كنا كنحماقوا عليها ياك نو ما كاس. هنا البنات وصلنا لمولاي ادريس هنايا اللي كيكون في فاس. انا غندخل لداخل وغادي نصور لكم، نحاول نصور لكم الداخل ديالو. وكما كتشوفوا البنات حنا وصلنا هنا لمولاي ادريس الازهر اللي كاين في فاس. الصراحة التراث ديالو ولا الزخارف اللي فيه صراحة ما شاء الله بزاف. غادي نخليكم تشوفوا هاد، تستمتعوا بهاد المآثر هادو اللي كاينين صراحة زوينين ما شاء الله. راهم هنا دايرين الدعاء. احتمالات ديريها. صراحة البنات راه ملي كنجيو لهاد البلايص بحال هاد البلايص هادو راه كترجع فينا الروح والله العظيم. يعني كتفكري هاد الذكريات والبلاصه اللي تخلقيتي فيها وعشتي فيها. صراحة ما شاء الله داكشي زوين، كتعاودي تحيي الذكريات، شي حاجة زوينة. المهم البنات اللي ما تتعرفش انا قلت لكم هذا مولاي ادريس اللي في فاس. انا في مدينة فاس. هذا مولاي ادريس اللي كاين في مدينة فاس، مولاي ادريس الازهر. نتمنى انني نكون شاركت معكم شوية ديال التفاصيل. المهم خليكم معايا حتى الفيديو حتى الاخير ان شاء الله، راني مازال غنصور معكم ونبارطاجي معكم اشياء جميلة. بنات انتم حنايا في العطارين ياك، هذه البلاصة ديال العطارين بيعوا فيها داكشي ديال الحنة، الورد، اي حاجة بغيتو هكا، داك السواك، البخور، العطور. هذا هنايا كاين واحد الرياض دار السعادة. المهم هنا دابا ندخلكم تشوفوه حتى هو زوين هنايا. اسراء وبنت اختي راهم فين غاديين. المهم من بعد هما مزروبين دغيا باغيين يدخلوا، صافي جاهم الجوع. المهم انتم البنات، شوف كيفاش داير هاد البلاصة هادي، راه كلهم هنايا كيكونوا مغطين هكا، مغطات. فيه المحلات هكا اللي بغيتوها كتلقاوها هنايا، تيبيعوا حتى بال gros هنايا. هذا restaurant يعني مغربية 100%. بغيتو تاكلوا طواجن، بغيتو تاكلوا شي حاجة هكا مغربية 100%، تقدروا تجيو هاد البلاصة هادي، راه هي زوينه. كيكونوا دايرين مينو هنا، دايرين هنايا ب 100 درهم، يعني تاخذوا فيه salade marocaine، طاجين، poulet، oui. يعني 100 ديال 100 درهم هكا. احنا جايين. المهم البنات، هنا غادي نطلعكم من الفوق ديالو. شفتوا هما حطوا لينا الماكله، كاين هنا الدجاج مقلي كما شفتوا، كاينين les salades، كاين بحال هذاك الفول مشرمل، كاينه salade مشويه، كاين salade marocaine بالبصله ومطيشه، ومشروبات كذلك. المهم البنات، صراحة عندهم جلسه زوينة عائليه، كتجلسي مرتاحة بحال راكي في دارك، يعني ما كتجلسي يعني مرتاحه، كما كتشوفي الديكور وداكشي كلشي. عطاهم الله الصحة على هاد الجليسة المغربية 100%. الله يعطيك الصحه. مع الوليدات. مرحبا بكم البنات، بسلامتكم علينا. مرحبا بالمتتبعين، دخلتي مريم. هذه بنت اختي هي اللي كتهضر معاكم دائما، كتقول لي سلمي لي على المتتبعين ديالك. ان شاء الله ندير لهم شي فيديو من كندا من تكوني جاية عندنا. المهم البنات، هذه راه جلسه مغربية 100%، صراحة ما شاء الله زوينه، ننصحكم بها بدار السعاده. اتاي من داكشي بلدي مغربي ديال الدار. البنات مرحبا بكم ومرحبا والف مرحبا، ونخليكم دابا نمشيو ناكلو. لاله مريم راها بدات. والبنات رجعنا للدار، عرفتي واحد الحرارة ما نقول لكمش عليها، واحد الحرارة مجهده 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 بزاف، راه ما تقدريش تبقاي على برا يعني في واحد المدة طويله. المهم نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. حاولت انني نصور لكم، لان انا كما قلت لكم الحرارة قلقتني، ما قدرتش انني نصور بزاف ديال الاشياء، فنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شنو بغيتي حبيبه؟ قال لي قول لهم دير like، قول لهم دير like، اش قول لهم؟ دير like، قول لهم ديروا like، قول لهم ديروا like، قولها لهم. يلا قال لكم ديروا like، عندكم تنساو ال like ياك ادم؟ يلا هاك دخل هذه حبيبه عند ماما، سير دخلها. المهم نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. مازال ان شاء الله غادي نعاود نصور لكم. المهم كما قلت لكم اليوم انا ما صورتش يعني داكشي يعني كما يجب، لان صراحة عصبني واحد الخياط على واحد اللباسي، داكشي علاش ما قدرتش انني نزيد نصور. فان شاء الله باذن الله نعاود معكم فيديو واحد اخر، وغادي نعاود ن partager معكم العرس هكا، لقطات من العرس ديال خويا ان شاء الله باذن الله. دير like، قول لهم ديروا like، قول لهم ديروا like، قول لهم ديروا like، like. يلا وريه له، قال لكم ديروا like، عندكم تنساوه. هذا ولد اختي. ما قلت لكم البنات، صراحة على برا راه واحد الحرارة ما نقدرش نقول لكم كيفاش، عرفتي واحد الحرارة بجهده، كان ما كانش زعما صراحة ال clima والله ما نقدروا نجلسوا في الدار، ما نقدروش نجلسوا في الدار. عرفتي تنخرجوا خاصنا ندخلوا، غير تنخرجوا خاصنا ندخلوا، لان كاين الصهد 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 بزاف. المهم الدار كما كنقول لكم، الدار راها رحمه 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 الله، كتدخلوا كتلقاو البرودة ما تقدروش تخرجوا. ملي كندخلوا للدار ما كنقدروش نخرجوا، ياك وفاء؟ كاين الحرارة مجهده هاد النهار، واقيلا شحال كاينه؟ كلشي. كانوا راه كانت وصلت فاس، راه كانت وصلت 47، وصلت ل 47 ديال الحراره، صراحة راه ما تقدريش تخرجي لبرا. المهم البنات ما نطولش عليكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. مع السلامه، الفيديو قادم ان شاء الله.